نكونوا في رحمة ربي بالجمعة، بيوم مبارك. روحوا نرجو، هما ما يرقدوش على السلمية هذه. راهم جابوا خبراء من برا يقموا لهم على السلمية هذه، والخبراء اللي جابوهم راح يعطيونا جائزة نوبل للسلام. هذا الشعب العظيم ما لازمش نتقلقوا يا خاوتنا، ما لازمش نتقلقوا، لازم نعرفوا نديروا سياسة يا جماعة. بركات من سيدي محمد، راهم دورونا كاع سيدي محمد، سمانه complet عيوا الحراك في سيدي محمد. نهار الجمعة ما يجوش لهنا الناس. تحيا هاو جا هاو جا يحيى، ويحيى غسلوا له ال pavé، حكوا له ال pavé. رئيس محكمة استقبلوا تحته، معناتها دخلوه الداخل، قال له انت ما تقدر، قال له انت ما اسمح لي، قال له انت ما تقدرش تهضر معايا كاع. ما نشوفوش واش كاين داخل. رئيس حكومة، رئيس حكومة بيت شارع يا جماعة، ما تكونوا في بالكم، ما تدخلوها في رسالكم. رئيس حكومة عنده محكمة خاصة، والمحكمة هذه عندنا في الجزائر، بصح الهيكل تاعها ما كاش. كاين في الدستور هذه المحكمة، بصح الهيكل تاعها ما كاش. الهيكل تاعها كان عند هذاك وزير تاع العدل، جميع ملف يجي لعنده يخبيه. والسلام عليكم، ما تكرهوش يا جماعة، والله يرحم الشهداء ان شاء الله.